ان شاء الله كده النهارده هنبدا يعتبر في النص الثاني من المنهج ابتداء من يونت 9. طبعا يونت 9 و10 بيتكلموا عن درس الدايركت والاندايركت. هنبدا الاول بالجرامر وبعد كده نشوف الفوكاب ونعمل في الاخر كده مجموعه اسئله على الاثنين ونحلهم سوا. بس ركز بقى معايا في الدرس ده عشان الدرس دوت محتاج منك شويه تركيز. الدرس دوت يعتبر يونتين ومن الدروس المهمه قوي في المنهج. الدرس ده يتلخص كله في العنوان ده: دايركت واندايركت، مباشر وغير مباشر، او الريبورتد سبيتش، الكلام المنقول. ركز بقى معايا عشان الدرس ده كله بيتلخص في العنوان. نبدا كده من العنوان. يعني ايه كلمه دايركت؟ ايه معنى كلمه مباشر؟ الدايركت اللي هو المباشر، اللي هو الفيس تو فيس سبيتش، كلام الوجها لوجه اللي طالع من الشخص نفسه. الاندايركت الكلام المنقول، الغير مباشر ده يعني الكلام منقول. بمعنى ايه؟ انا لما اجي اقول لك ايه؟ انا مسافر بكره، ده كلامي ليك، في بينا وسيط؟ لا، ده اسمه دايركت. رحت انت قابلت واحد صاحبك بتقول له ده المستر قال انه هيسافر بكره، ده يعتبر ايه؟ ده كلامك ولا بتنقل كلامي؟ بتنقل كلامي، ده كلام غير مباشر اللي هو الاندايركت. يبقى اول حاجه الكلام الغير مباشر هو الكلام المنقول. ركز بقى معايا في الجمله اللي هقولها ديت، دي مفتاح الدرس. لما اجي اقول لك ايه؟ مثلا بتكلم معاك فبقول لك انا بشرح الدايركت، بشرح الدايركت. قابلت واحد صاحبك بعد ما سمعتني بعد المحاضره، هتقول له ده المستر بيشرح ولا شرح؟ شرح، صح؟ حلو. انت حولت الكلام من بريزنت لباست، من مضارع لماضي، ليه؟ ما هو طبيعي يا مستر، طالما هنقل الكلام يعني هقوله بعد ما حصل. طالما هقوله بعد ما حصل فطبيعي هيكون الزمن اتغير. تاني افتكر دي، الكلام الغير مباشر هو الكلام المنقول. هنقل الكلام يعني هحول الزمن. بالعقل، قاعد انت وواحد صاحبك بتعمل ايه؟ قال لك بذاكر كيمياء. روحت بيتكم، ده انا لما كنت عند فلان بيذاكر ولا كان بيذاكر؟ كان بيذاكر، صح كده؟ يبقى اول واهم حاجه في الدرس دوت ان الكلام الغير مباشر هو كلام منقول، وطالما انا هنقل الكلام يبقى هقوله بعد ما حصل، فطالما هقوله بعد ما حصل فلازم الزمن يتغير. في حد مش فاهم دي؟ تمام كده. تعالوا بقى كده نبدا حاجه حاجه. اول حاجه عندنا الستيتمنت، الجمله الخبريه. لما اجي اقول لك جمله زي كده مثلا، بقول لك هنا ايه؟ I'm tired today. انا متعب النهارده. لو انا رايح احول الكلام دوت لكلام اندايركت غير مباشر. انا لما اقول لك انا متعب النهارده، لو انت رايح تقول الكلام ده هتقول ده هو قال ان هو متعب ولا كان متعب؟ كان متعب. يعني هتقولها ازاي؟ اهو لما اجي انقل الكلام هقول he said that he، تبقى he is ولا he was بقى؟ طبعا هنا بريزنت بنحولها باست، يبقى he was tired today. دي بتحول لكلمه اسمها that day. هنفهم ليه حولنا today لذات day دلوقتي. خليك بس ماشي معايا بالترتيب. يبقى احنا اول حاجه خليك فاكر، اذا جينا عملنا الكلام لكلام ريبورتد او اندايركت، كلام غير مباشر، لازم نحول التنسز. وافتكرها دايما، انا بشرح الدايركت، طلعت بره قلت ده المستر شرح، فانا حولت الكلام هنا من بريزنت لباست. دي حاجه. جمله تانية، لما اجي اقول لك ايه؟ جمله زي كده، بقول لك هنا I'll be home tomorrow. هرجع البيت بكره، وعايز احول الكلام دوت لكلام اندايركت. هتقولها ازاي؟ هو قال ان هو هيكون في البيت، هتقول هنا he said that، تبقى he. اقولها بقى he will ولا he would؟ يبقى he would be home، وتومورو هنحولها الى the following day. هنشوفها دلوقتي. طيب تعالوا كده نشوف حاجه عشان نفهم. امشي معايا بالترتيب وهتلاقيه في الاخر سهل جدا عليك. لو خدت بالك لما احنا حولنا الكلام لريبورتد سبيتش، كلام منقول،
ركز بقى احنا عملنا ايه. اول حاجه احنا متفقين في بعض الحاجات لازم تحول، هتمشي في الاخر، وفي الاخر مع اول اكزامبل هنكتبه هتلاقيه سهل جدا، بس ركز معايا في الترتيب. اول حاجه عشان تعمل الكلام كلام منقول في بعض الحاجات لازم تعملها. احنا اتفقنا التنسز الازمنه كلها بيتم تحويلها. يعني عندك الاتي، دايما انا هنقل الكلام بعد ما حصل، فلو بريزنت هخليه باست، برجع بالزمن. فانا عندي التحويلات كالاتي. اول حاجه عندك البريزنت سيمبل، ده بيحول الى باست سيمبل، بتحول المضارع لماضي. في عندك تاني حاجه الباست سيمبل بيحول الى باست بيرفكت، اللي بيتحول لباست بيرفكت اللي هو هاد بلس بي بي. في عندك كمان حاجه عندنا هنا اي بقى قيس بقى على كده كله، البريزنت بيتحول لباست. يعني ما اجي اقول لك هنا البريزنت كونتينوس المضارع المستمر هيبقى باست كونتينوس ماضي مستمر. في عندك كمان حاجه تانيه البريزنت بيرفكت المضارع التام هنحوله الى باست بيرفكت ماضي تام. في عندك كمان من ضمن التحويلات المهمه في عندنا هنا طبعا الباست كونتينوس الماضي التام بيحول الى باست بيرفكت كونتينوس ماضي تام مستمر. في عندك هنا ويل اكيد هتبقى would. عندك كلمه زي شال في حاله السجشن الاقتراح برضه هتبقى should. في عندي كلمه زي كان هتبقى could. في عندك كلمه زي must يجب ان بتحول لكلمه اسمها had to بلس infinitive اضطر الى. من الاخر انت بتحول الاتي البريزنت الباست، الباست باست بيرفكت. طيب برضو في حاجه تانية، ليه عندنا احنا قلنا التنس بتحول في بعض الكلمات اللي لازم تحول نكتبها وبعدين نشرح ليه. زي ما قلنا مثلا كلمه today that day tomorrow the following day. نشوف كده وبعدين نعرف ليه احنا بنحول الكلام ده. امشي معايا بالترتيب وهتلاقيه في الاخر سهل. في عندك هنا مجموعه كلمات يتم تحويلها اهمهم. في عندك كلمه yesterday امس، دي بتحول الى كلمه اسمها the day before اليوم السابق or the previous day اليوم السابق. في عندك كلمه اسمها tomorrow، دي بيتم تحويلها الى the next or the following day أو the day after اليوم التالي. في عندك كلمة زي this هذا بتحول لكلمة اسمها ذات ذلك. في عندي كلمة زي these هؤلاء بتحول لكلمة اسمها those أولئك. في عندي كلمة زي ago بتحول لكلمة اسمها before من قبل. في عندي كلمة اسمها here هنا بتحولها لكلمة اسمها there هناك. في عندك كلمة زي طبعا احنا عارفين كلمة now دي بنحولها إلى كلمة اسمها then. then يعني حين ذاك أو في ذلك الحين. في عندك كلمة last week بقى last year هتبقى the week before أو the previous week. إيه بقى الكلام ده مستر؟ طيب إحنا فهمنا الأول، امشي معايا بالترتيب هتلاقيه سهل. إحنا فهمنا في الأول ليه بنحول الزمن؟ أنا بنقل الكلام بعد ما حصل، يعني ما أجي أقول لك إيه؟ لما قلت لك أنا بذاكر كيمياء، روحت بيتكم، ده أنا لما كنت عند فلان بيذاكر ولا كان بيذاكر؟ كان بيذاكر. طب ليه بقى الكلمات دي بيتم تحويلها؟
ليه yesterday تحول the day before؟ ليه tomorrow تحول the following day؟ اسمع الجمله الجايه دي تفهمك قوي. لما اجي اقول لك ايه؟ انا مسافر بكره. انا مسافر بكره. طب كمان 4 ايام قابلت واحد صاحبك، هتقول له ده الحصه اللي فاتت المستر قال انه هيسافر بكره برضه؟ اكيد هيبقى مش بكره خلاص، ده المستر قال انه هيسافر في اليوم اللي بعده. عشان كده كلمه تومورو بنخليها ذا نيكست داي، اليوم التالي. تاني، انت قاعد مع صاحبك في البيت، احنا متفقين على حاجه، الكلام الغير مباشر كلام منقول. قاعد مع صاحبك في البيت، فبتقول له ايه؟ بتعمل ايه؟ قال لك الان اذاكر كيمياء. روحت بيتكم. ده لما كنت عند فلان كان بيذاكر كيمياء الان ولا ساعتها؟ ساعتها. طب ما هي ساعتها دي اللي هي حين ذاك، اللي هي زن. تصدق بقى انت لو لمحت تفهم العنوان، الدرس كله تلخص في كلمتين. العنوان ده معناه ايه؟ ما صحيح المستر قال لي كلام غير مباشر يعني كلام منقول، طب ما انا طبيعي لما هنقل الكلام هنقله بعد ما حصل. فالنهارده مش هيفضل النهارده، وامبارح مش هيفضل امبارح، والان مش هيفضل الان، والمضارع مش هيفضل مضارع، صح كده؟ تمام. انا بقى هعرفها ازاي في اللجنه ان الكلام ده غير مباشر؟ ركز معايا. دي كده كي انسر، مفتاح للحل. نكتبها وهتفهمها، بس ايه؟ ركز معايا في الشرح. انا بعرف ان الكلام ده منقول في افعال لنقل الكلام. هتلاقي كلمه اسمها، يقول لك كلمه said، قال، told، اخبر، promised، وعد، complained، اشتكى، reported، بلغ، الى اخر ده. تمام. تعالى كده لو خدت بالك، انت هنا علشان تعمل الكلام اندايركت غير مباشر. انت جيت هنا انا تعبان، فانت قلت هو قال ان هو تعبان. فين كلامه؟ هو قال ولا ان هو تعبان؟ ان هو تعبان. يعني انت عندك هنا كلام الشخص اللي طالع من بقه بعد كلمه ذات. حضرتك الاتي هنقول كده جمله هنا نفهمها: يتم تحديد زمن الجمله بعد ذات، ويكون الحل كالآتي. هتفهمها دلوقتي. احنا قلنا لو الكلام present احنا بنحوله الى past. طب لو كان الكلام past بنحوله الى past perfect اللي هو had plus pp. لو عندي الكلام في الفيوتشر هنستخدم ايه؟ will. لو انا بنقل الكلام هستخدم would plus infinitive، او be going to اللي هي هتبقى هنا was or were plus going to. وعندك كمان البريزنت كونتينوس بيعبر عن الفيوتشر بس بيحول الى was or were plus verb plus ing. انا عارف انك لسه مش فاهم الحته دي بس ركز كده. وهقول لك هنا كده حاجه صغيره كده في النص. يفضل دائما come back to direct speech. يفضل العودة إلى الدايركت، الكلام المباشر. إيه بقى الفيلم ده يا مستر؟ تعالى كده نفهم سوا إيه اللي إحنا كتبناه ده وركز معايا بقى. الأول إحنا اتفقنا على حاجة، الكلام الغير مباشر هو كلام منقول، صح؟ وطالما الكلام منقول يبقى هقوله في وقت غير اللي حصل فيه، فلازم احول الزمن احول الزمن، وفي بعض الكلام بتحول. تعالى كده نشوف بعض الاكزامبلز، بعض الامثله على الكلام دوت. في عندك هنا لو بدانا هنا كده نشوف بعض الامثله. اكزامبل نمبر 1، يجي في الامتحان يقول لك هنا ايه؟ جمله زي كده مثلا: she told me، هي اخبرتني، that she space to England the following week.
هي اخبرتني ان هي هتروح انجلترا الاسبوع القادم. قال لك اختار that she ايه؟ that she will travel، that she would travel، that she had traveled، that she traveled. بس دقيقة واحدة. أنا بقول لك هنا she told me that she space. أولاً she told me ده يعني إيه؟ هي أخبرتني، يعني أنا كده بنقل كلامها. طب هو كلامها فين؟ قبل ذات ولا بعد ذات؟ إحنا متفقين إن كلام الشخص بعد كلمة ذات. تيجي بعد ذات بقى سيادتك تحدد لي الزمن. هي أخبرتني هي هتسافر إنجلترا الأسبوع القادم. الأسبوع القادم ده في أنهي زمن؟ فيوتشر. أنا الطبيعي في الفيوتشر بستخدم كلمة ويل، بس أنا هنا بقول هي أخبرتني، يعني ده كلام منقول، تبقى ويل ولا وود؟ خلاص يبقى وود ترافل. إيه ده أنت مستر تقصد تقول كل اللي إحنا بنعمله أول ما ألاقي هي سيد تو مي هي تولد مي، يعني بنقل الكلام. كل اللي بعمله لو الجملة بريزنت أنا بختار باست، لو باست بختار باست بيرفكت، لو فيوتشر بختار كذا. طب ليه؟ فاكر أول جملة؟ أنا بشرح الدايركت، طلعت بره قلت المستر شرح، فلو نقلت الكلام لازم تحول الزمن. نبص على الاكزامبل ده برضه يقول لك هنا إيه؟ يجي لك هنا في الامتحان يقول لك هنا she said that she spaced to the club the day before. يقول لك هنا هي قالت ان هي حاجه النادي اليوم السابق. قال لك هنا choose that she goes، that she went، that she had gone، that she would go. بنفس الطريقه يا جماعه زي ما اتفقنا. اهم حاجه انك تبقى فاكر كلام منقول يعني لازم تحول الزمن. she said that she space، احنا متفقين هنا كلام الشخص قبل ذات ولا بعد ذات؟ بعد ذات، تيجي بعد ذات. هي قالت ان هي راحت النادي اليوم السابق. اليوم السابق ده في انهي زمن؟ باست. طب في حاله لو هي باست احنا بنستخدم باست ولا باست بيرفكت؟ باست بيرفكت. تبقى الاجابه هنا went ولا had gone؟ had gone. اكزامبل كمان يقول لك في الامتحان جمله زي كده he said that he spaced TV then. هو قال انه كان بيتفرج على التلفزيون في ذلك الحين. قال لك اختار that he is watching، that he was watching، that he watched or watches. بص كده معايا، هو قال ان هو كان بيتفرج على التلفزيون then في ذلك الحين. احنا عارفين ان كلمه then تحويل كلمه now، يعني present continuous am is are plus ing. طب انا لما اجي احولها هي present continuous يبقى هختار present continuous ولا past continuous؟ اكيد past. يبقى is watching ولا was watching؟ was watching. عايز تاكد اي جمله رجعها لاصلها. لو هو واقف قدامي هيقول لي ايه؟ انا بتفرج على التلفزيون الان I'm watching TV now. لو انا رايح انقل الكلام هقول he said that he is ولا he was؟ اكيد he was، يبقى he was watching TV then. بص كده، طبعا دي الجمل البسيطه السهله. لما كانت الجمله future استخدمنا would، لما كانت الجمله past استخدمنا past perfect، لما جت الجمله present continuous استخدمنا past continuous. ممكن بقى الراجل يجيب لك جمله بلا زمن نهائي ويقول لك بقى تعالى هنا انت فاهم الدايركت ولا لا؟ يجي يقول لك في الامتحان ايه؟ جمله زي كده. يقول لك مثلا هنا الجمله ديت هيجي لك في الامتحان يقول لك she complained، هي اشتكت that she spaced for more than 3 hours. بقول لك هي اشتكت ان هي استنت اكتر من 3 ساعات. قال لك اختار that she waits، that she waited، that she has waited، that she had waited.
كله بقى يركز معايا كده. احنا اتفقنا لما يبقى الزمن واضح خلاص اخترنا. طب هنا الزمن مش واضح، احنا قلنا بالعقل كده ايه الزمن اللي ما ينفعش استخدمه في الاندايركت، الكلام الغير مباشر؟ اكيد البريزنت والفيوتشر، ما انا بحول البريزنت للباست وبحول الفيوتشر لود. يبقى اول قانون ما تنساهوش، اول ما تلاقي في الاختيارات بريزنت وفيوتشر الاثنين ما ينفعوش. يعني انا عندي على طول البريزنت ويتس ما تنفعش، هاز ما تنفعش، هيتبقى ويتد وهاد ويتد. هنا لازم ترجع بالجمله لاصلها. طب هي اشتكت ان هي استنت اكتر من 3 ساعات، لو هي قدامي هتقول لي ايه؟ انا استنيت. بتشتكي هتقول لي انا بستنى ولا استنيت؟ انا استنيت. فهتقول لي I waited for more than 3 hours. رايح انقل الكلام، هقول she complained that she waited ولا بقى had waited؟ تبقى had waited. طيب تعالى بقى كده افهمك بقى اللعبه اللي احنا عملناها اللي هي بتاعت الكي انسر، مفتاح الحل ده. ركز بقى معايا. انا قايل لك هنا ايه؟ بص كده، اول ما تلاقي سيد وتولد وبروميسد وكومبليند والكلام ده يبقى ده كلام غير مباشر. لو الجمله بريزنت انت هتختار باست، لو الجمله باست انت هتختار باست بيرفكت، لو الجمله فيوتشر انت هتختار كذا. ايه ده يا مستر؟ يعني ايه؟ يعني انا دخلت اللجنه، المستر قال لي اول ما تلاقي سيد وتولد وبروميسد وكومبلينت تخلي بالك، يبقى ده كلام غير مباشر. لو بريزنت اختار باست، لو باست اختار باست بيرفكت. دخلت اللجنه، ايه ده سيد؟ تمام. قال لي بعد كده حدد زمن الجمله بعد ذات، اجي بعد ذات. قال لي لو بريزنت اختار باست، لو باست اختار باست بيرفكت، لو فيوتشر وود. تمام، جيت بعد ذات لقيتها فيوتشر اخترت وود، لقيتها باست اخترت باست بيرفكت، لقيتها بريزنت كونتينوس اخترت باست كونتينوس. يبقى انت كده بالنسبه لك هو ده المفتاح بتاع الحل في ايدك. اول ما اخش لجنه اقوم واخد بالي، كلام ما نقول اشوف الجمله، مضارع هختار ماضي، ماضي هختار ماضي تام، وهكذا، فيوتشر وود وانت ماشي. ساعات بقى الراجل يجي يسيب الفيلم ده كله ويختبرك في الكلمات دي. هو انت فاهم ان الكلمات دي بتتحول؟ عارف ان يسترداي بتحول day before tomorrow the next this that this الى اخر ده. وفي عندك كمان كلمه today هتبقى that day. في عندك كلمه tonight الليله هتبقى that night تلك الليله. مره جاب جمله في امتحان 2014 قال لك ايه؟ جاب الجمله دي قال لك the bride said space the happiest day of her life. قال لك العروسه قالت اليوم ده كان اجمل يوم في حياتها. قال لك اختار the bride said today was that day had that day was or yesterday had. برضو لازم يكون عندك ذكاء الاستبعاد شويه. اولا العروسه قالت يعني انا بنقل كلامها، تمام. احنا قلنا لو الكلام منقول today بتحول لذات داي، يعني تنفع today؟ لا. قلنا yesterday بتحول the day before، تنفع yesterday؟ لا. هيتبقى ذات داي هاد ذات داي ووز. لا يوجد لغه بلا ترجمه، ما تحلش من غير ما تترجم الجمله. فانا هقول the bride said space the happiest day of her life. العروسه قالت اليوم ده امتلك اسعد يوم في حياتها ولا كان اسعد يوم؟ اكيد كان. طب كان تبقى ايه؟ هاد ولا ووز؟ ووز. شاكك في الاجابه؟ رجع الجمله لاصلها. لو العروسه واقفه قدامها هتقول لي ايه؟ النهارده اسعد يوم في حياتي. Today is the best day of my life. رحت انقل الكلام. The bride said that day is بقى ولا was؟ يبقى was. لو خدت بالك اللفه كلها من اولها لاخرها في العنوان. انا يا جماعه عشان انقل الكلام لازم انقله بعد ما حصل، فكل الازمنه بتحول. ممكن بقى يجي يلعب معانا لعبه تانية خالص، يجيب لك الجمله indirect
ما انتش فاهم نظام الامتحان ماشي ازاي. يقول لك تعالى هو ده ايه بالظبط. يعني مثلا يجي لك في الامتحان جمله زي كده يقول لك ايه؟ وليكن he told me، هو اخبرني that he had phoned me the previous day. هو اخبرني ان هو اتصل بيا اليوم السابق. ويقول لك هنا this means، ده معناه ايه؟ نمبر A يقول لك هنا he said to me، هو قال لي I phoned you yesterday. ولا ده معناه he said to me، هو قال لي I had phoned you yesterday. Or he said me I have phoned you yesterday. Or he said to me I'll phone you tomorrow. بص على الجمله هنا. الراجل جاب لك الجمله اندايركت وقال لك ايه الدايركت بتاعها. هو اخبرني ان هو ذات هي، فيه ناقصه هنا، ذات هي had phoned me the previous day. هو اخبرني ان هو اتصل بيا اليوم السابق. الكلام هنا في انهي زمن؟ باست بيرفكت. طب تعال رجعها لاصلها. هو اخبرني ان هو اتصل بيا اليوم السابق. لو هو واقف قدامي هيقول لي ايه؟ انا اتصلت بيك امبارح. قولها كده، تعود تقول الجمله. هتبقى I phoned you the day before بقى ولا yesterday؟ yesterday. يبقى he said to me I phoned you yesterday. ممكن يعكسها لك. وليكن يقول لك هنا I had a problem with my mobile. يقول لك هنا I had a problem with my mobile. أنا عندي مشكلة في الموبايل. He said، هو قال. ويقول لك هنا في الامتحان this means، ده معناه إيه؟ هنا جاب لي الجملة دايركت وعايزنا نحولها اندايركت. هقول هنا I had a problem with my mobile. He said، هو قال لك اختار. هتبقى هنا في الامتحان he told me، هو أخبرني that he has had a problem with his mobile. Or he told me that he had a problem with my, or with his mobile, with his mobile. Or he told me that he have had a problem with his mobile. Or he told me that he has a problem with his mobile. برضو بص على الجملة. بيقول لك هنا أنا عندي مشكلة في الموبايل. طيب الجملة هنا قدامك في أنهي زمن؟ هتبقى هنا عندك
I had